السلام عليكم، رجعت لكم اليوم فيديو جديد. فيديو اليوم عبارة عن تحدي، راح نديرو تحدي نقعد فيه 24 ساعة في سطحي، يعني نتغدى، نتعشى، نفطر، نكتب، نقرا، نرقد، اي حاجة فما. وكل نخرج منه نهبط يعني للدار نعتبر خسرت، يعني كل نخرج نعتبر خسران. فاول حاجة لازم ننظفوه، و شفتوا حالته حالة، تشوفوه عبالكم. انا درك راح نوريه لكم، ما نظفتوش باش نشوفوه وننظفوه معاكم. خلينا نطلعوا له، وهذه هي الطلعة تاع السطح. خلينا نطلعوا، ودرك وصلت للسطح يا ناس. شوفوا واش كاين، شو حاشاكم خرا، حاشاكم. درك لازم ننظف هذا. خلينا نبداو التنظيف. شوفوا السطح، هذا هو السطح كامل. مانيش حامله روحي هيك يكون انت السطح. خلينا ننظف. درك جبت هذا الكيس وجبت منه كثير، راح نلم فيكم حاجتكم هذو. خلينا نبدا. درك جمعت هذو، درك لازم نجمع الاوراق هذو. ودرك جمعتهم، درك راح نجيب poubelle باش نرميهم، وجبتها، خليني نرميها. ودرك هزينا كلش، درك راح نفرش بعد 1 2 3. شوفوا النتيجة، أنا عجبتني بزاف. خلينا نديرو الجولة. بسم الله. أول حاجة حطيت دا زربية، ديروا فيها كاش passeport وهكا، أكيد ديروا شوية رجيم. حطيت هذه الخيمة تاع الرقاد وهذه تاع قاعدة، حطيت الزربيات وجبت هذو الألعاب وهذه قرعة تاع الماء. حطيت نباتات شوية باش نعرف إنه صح راني في مكان مليح، وحطيت هذه باش نتدرب فيها، و cartable ي هذا جبت فيه حوايجي، وحطيت هذا تاع la crème قبل السخانة تقتل. درت قاعدة هنا ودرت هنا باش نشوي كلها، على ذلك متحمسة بزاف. وهذا هو برك. خلينا نبداو الوقت، راح نبداو من راهي درك 7:30، نبداو من 7:30. خلينا نبدا، يعني نبدا الوقت، خلينا ممنوع نخرج. اول حاجة نفطروا، نروحو ناكل، نشوفو حاجة تفطر. خلينا نشوفو. لقيت هذا بنعرف واش درتها لي ماما مع هذا الجي، هذو كاملها وحده تلقاو وحده، حطيتهم هنا في هذه. يعني خلينا نبداو ناكلو. الحمد لله شبعت. خلينا نروحو درك نديرو حاجة sport ولا اي حاجة. خليني نقعد نشرب ماء. نروح ندير هنا شوية sport. لازم ناكل حاجه، نجوعت. اش رايكم؟ باغي نشوي، على بالكم باغي نشوي، خلينا نشوي. كما راكم تشوفوا ظلمة الدنيا وراهي 9 تاع الليل. خليني نروح، نسيت نجيب حاجة، نسيت نجيب أهم حاجة، نسيت نجيب أهم حاجة، كتاب تاعي، روايتي اللي دايما نقراها، نسيت نجيبها. لازم درك نروح في التليفون وندير أي حاجة. صباح الخير. ظهري تكسر بصح هذه ما ساعدتنيش خلاص، بصح نكون درت التحدي وصوركم درت فيه وربحت اكيد. اي 7:30 كيما راكم كنت دايرت لكم توقيت هنا، نتوما راكم تشوفوا ما تقولوش انه راني غشاشه. فنقول لكم وشكرا على المشاهده، ونقول لكم باي.